ملي كتوصل لهنايا كيتلقاو ليك هذا ما كتلقاش كاع المشكل. الدراري الجداد حتى هما مرحبا بهم، عندي هي الدار محلوله، كيعطيوهم الحق في الخدمه. شي قليل فين كتسمع راه شي حاجه تشفرات ولا شي مشكل. المعيشه هنا واش غاليه رخيصه، فهمتي هذه سهلات عليك ما تجيش هذيك تالف معارف، كتنقز هذيك الخطوه من المغرب كتجي خطوه هنايا كتلقاهم عاوتاني الحمد لله. راه هادشي علاش خطوه. السلام عليكم، معكم هشام الحريري من مدينة الرباط. جيت عن طريق خطوة باش نكمل الدراسة ديالي هنايا في اسبانيا. انا مهدي الزعيمي، السفير ديال الخطوه هنا في اسبانيا. اليوم جيت عند هشام باش نشوفوا كيفاش غيدوز النهار. السلام عليكم. السلام عليكم خويا بخير، لاباس عليك؟ مزيان؟ الله يبارك فيك. والله لاباس بخير الحمد لله، مرحبا بك هنايا. الله يبارك فيك. المدينة. فرحانين نشوفوك فين باغي تكون وبالمجهودات ديال الخطوه تبارك الله. ايوا راه بالفضل ديالكم وديال الخطوة باش انا راني هنايا. دابا وصلتنا باش درنا كونسلطاسيون هنا في المدينه هنايا في غرناطه باش نشوفوا الطالب المغربي كيفاش كيدوز نهار هنايا في غرناطه، وبالخصوص كيفاش كيوافق ما بين القرايه والدار. كلارو مرحبا بك خويا مهدي، نهار كبير هذا. نمشيو بعدا نديرو شي غديوة فاعلة تالكة في الدار مغربية، وديك الساعة تشوف معايا كيفاش كنوافق بين القرايه والدار. ومرحبا بك اخويا مهدي. الله يبارك فيك. يلاه على يلا الله يبارك. خويا هشام، قول لي بالنسبه للسكن شنو كتفضل الدراري انه يسكنوا بوحدهم ولا يسكنوا مع صحابهم باش يوفروا شويه في السكن، ولا شنو الصراحه الا كانت الامكانيات الواحد يسكن بوحده مزيان، ولكن عندها حتى واحد السلبيات، فهمتي؟ علاش كتبقى بوحدك معزول وهذا مازال كتسكن مع الناس كاين واحد شويه الرواج كتدخل كدير تجيب الهضره؟ فهمتي؟ لا خصوصا كانوا صبليون هي هذيك منها كتبقى كتاكل اللغه ديالك، فهمتي؟ كدير واحد شويه تهضر معاهم واحد شويه وهذا صح، كتطلق بعدا في اللغه. هما واخا هكاك لافونتاج اللي لاحظت انايا كنت خايف منه هي العنصريه، واخا هكاك قليله، فهمتي؟ انا ساكن دابا مع واحد من هذا ما تقريبا. وبالنسبه للامان هنايا في اسبانيا شنو قال لك؟ الصراحه من جهتي انا ماشي شويه الامان، فيها بزاف الامان، فهمتي؟ انا ترونكيل ما كاين. عاوتاني انت الا جار راسك راه ما فهمتي، جار راسك الثقه راه ما عند شي حد باش يأذيك، والامان كاين، فهمتي؟ الشفره داك الشيء فهمتي قليل، ما كاينش كاع داك الشيء، قليل فين كتسمع راه شي حاجه تشفرات ولا شي مشكل. او مان حاجه الوالدين كيسولونا بزاف على هاد القضيه ديال واش ولادهم زعما يكونوا في امان بيس. لا ضروري يكونوا في الامان، هو مصيفطوا اوروبا وهذا راه ضروري الامان، مصيفطوا شي برازيل واخا يكون شي شويه يمكن كاين هذاك الشيء، ولكن هو راه مصيفطوا ولد اوروبا زعما راه الامان 100% احسن من المغرب. بالنسبه شنو متوفر حدا السكن، ترونسبور كلشي موجود؟ الترونسبور كتخرج البيس، فهمتي؟ هذا هو لافونتاج ديال مدينه صغيره، البيس كاين فين ما مشيتي. كلشي متوفر. ستاسيون البيس هما لتحت انا حدايا، المهم موجودين هذوك لي سوبر مارشي ميركادونا الغنيه عن التعريف، كتلقاها كلشي خويا هشام الله يعطيك الخير اخويا على هاد الغديوه هادي، شكرا بزاف. مرحبا بك خويا، مرحبا بك ومرحبا كاع اللي يجي من عند خطوه، دوك الدراري الجداد حتى هما مرحبا بهم، عندي هي الدار محلوله. مرحبا بكم كاملين اخي مهدي بالصحه والراحه. شنو دابا نخرجوا ان شاء الله؟ غادي نمشيو نضربوا شي دويره وهذا، وديك الساعه نشوفوا الاجواء المدينه عاوتاني في العشيه وهذا. سير على الله خير. الله يسخر. هشام بحال بزاف منكم اختار يدير التكوين المهني هنا في اسبانيا من بعد ما ضيع عامين مورا الباك في المغرب، وبفضل الله والوالدين الخطوه هشام جا لهنا لاسبانيا ولقى داكشي اللي بغا. وهو هشام دابا كيقرا اللغه الاسبانيه هنايا، ولا ما بان لي انه شادها مزيان، واخا انه ما جاش مده طويله بزاف، ولكن 7 شهور ولا 8 شهور كانت كافيه انه يتعلم كاع الاساسيات ديال اللغه. هشام قول لي كي دازت الحصه؟ مزيان الحمد لله، يلاه لقيتيني خرجت عاد دابا. مزيان اسيدي. القرايه في المعهد كتبان لك كافيه ان الواحد يتعشد اللغه
صراحه عاوتاني هي كافيه وما كافيه، فهمتي بحال ما عاد يعلموك لي باز، عاوتاني خاصك تخرج من الزنقه تبراكتيكيها وهذا. شنو الحوايج اللي كيعاونوك مثلا تحكم مع الناس في اللغه؟ صراحه انايا عندي واحد البوان تيعاونني الخدمه، فهمتي الخدمه تحك داكشي اللي كتعلمو الصباح كتبراكتيكيه في العشيه. خويا هشام، مزيان ما ذكرتي القضيه ديال الخدمه وكيفاش عاوناتك انك تحسن من اللغه ديالك وانك كتخليك تواصل وتحكم مع الناس. بغيت نعرف الخدمه هنا في اسبانيا كيفاش دايره، زعما كيفاش لقيتي خدمه مثلا؟ الصراحه فاش جيت انا في الاول كان كتبان لي القضيه ديال الخدمه شويه صعيبه، ياك ولكن فاش تحطيت امام امر الواقع صافي ديك الساعه فهمتي ربي كتلقى الحلول لراسك، وربي عاوتاني راه كيجيب التيسير من عندك، تقلب على راسك. وبالنسبه تقريبا للشق القانوني مثلا الدراري هنا اللي غيجيو لاسبانيا كيفاش الخدمه عندهم وداكشي كامل؟ هاد القضيه هادي بزاف ديال الدراري تيسولوا عليها وتيتخلعوا منها، ولكن هي راه اسبانيا سهلات على الطلبه اللي جايين كيعطيوهم الحق في الخدمه 30 ساعه الخدمه، ديك الساعه 30 ساعه في الخدمه في السيمانه راه ما تخدم، عندك صح. الوقت عندك انت تقريبا خويا شحال كتخدم من ساعه في السيمانه؟ تقريبا تنخدم واحد 8 السوايع في النهار. 8 السوايع ديالي كنسالي المدرسه مع الوحده، كنقرا من 9 للوحده، كنخرج مع الوحده كنخدم حتى 8. وكتظن انك كتخليك توافق ما بين الخدمه والقرايه؟ كيكفيني الوقت، كنبدا مع 9 راه مزيانه، كنفيق على راحتي، كنسالي القرايه مع الوحده، كنمشي كنخدم 8 عاوتاني كنمشي للدار كنراجع واحد شويه كنصاوب العشاء ديالي وكنعس. وبالنسبه للمعيشه هنايا زعما الدراري اللي كيخدموا بحال هكا خدامي بساط وداك الشيء، واش تقريبا كافيهم انهم المعيشه ديالهم المعيشه هنا واش غاليه رخيصه، كافياهم ما كافياهمش؟ قول لنا بزاف على هادشي. الصراحه الحمد لله هذاك الشيء اللي كنخدمو كنجاري به بزاف ديال الحوايج في الشهر ديالي، مخصوص به الكرا الماكله وهذا، ومن هذه يلاه كاع نمشيو نتغداو خصنا شي لعيبات وديك الساعه شوفوا معك العشمينه. سيريال الله يسخر. يلاه خويا. انا دابا جيت مع هشام الميركادونا اللي هي سوبر مارشي معروف وموجود هنايا في اسبانيا باش يتقدى ليه بعض المواد الغذائيه اللي كنحتاجوها كاملين في يومياتنا، بحال البيض الخبز الحليب وداكشي، ومنها تشوفوا الاثمنه ديال بعض المواد الغذائيه. وباش تعرفوا اكثر على المعيشه هنايا في اسبانيا واش غاليه ولا رخيصه، غادي نخلي لكم الابليكاسيون ديال ميركادونا اللي تقدروا تيليشارجيوها سواء بلاي ستور ولا اب ستور، ومنها تشوفوا الاثمنه ديال كاع المواد الغذائيه. خويا هشام، قول لي من مور نهار طويل ديال الخدمه والقرايه وتماره، قول لي كيفاش كتفوج على راسك في المدينه هنايا بحال غرناطه؟ شنو زاكتيفيتي اللي كدير، شنو لي سبيسيال في هذه المدينه هذه؟ خصوصا حنا عارفين باللي غرناطه مدينه كبيره ثقافيا، فيها بزاف ما يدار، فيها بزاف ما يتشاف. انا الصراحه نكتب عليك، حاجه اللي كتريحني في المدينه هنايا فين ما درت كتلقى الجوامع، فين ما درتي كتلقى بازارات المغاربه، ما كتحس براسك كاع. والله الا دابا لاحظت والله الا كتحس راسك في المغرب واحد دايز من شي شارع شي لعيبه كتسمع الهضره بالعربيه، الناس كاينين الريستورات المغربيه، المهم ما كتحسش براسك كاع. والحاجه اللي زوينه عاوتاني هي كتكون جالس كتسمع الاذان تيأذن بحال راك في المغرب. هادشي باش كتميز هادشي باش كتميز اندلسيا وغرناطه. صراحه زوينه هي، انا كتعجبني. اللي كيزيد يريحني باش كنمور داك الخدمه والقرايه وداك ستريس المدينه، كنطلع لهاد القهيوه هادي كاينه في ميرادور سان نيكولاس، كنطلع على القصر الحمراء، مدينه كامله صراحه كالم، كتفوت هذاك ستريس الطوموبيلات وداك الشيء. غرناطه ولا كتحس براسك. انا بعدا نهار معاك جاتني ولفتها بزاف ولا واخا كامله طلعات وكتسخف شويه، ولكن والله زوينه فوالا تيقول لك هي كتحس حنا بعدا المغاربه كنحسوا بشويه ديال الانتماء. هي راه قريبه كتجينا مدينه بحال عربيه، فهمتي؟ هاربه اليوم من هاربه من فاس، هاربه بزاف. راه تيقول لي هاد القضيه ديال الولافه، راه الناس ديال غرناطه تيقول لك الا شربتي من دوك السقايات ديالهم واخا الدور وترجع لغرناطه بحال هذاك الماء ديال حيت هي فيها هاد اللعيبه هادي، فيها فين ما درتي كتلقى السقايات يا ديك فهمتي، فيهم بارد، راه مع ديك الطلعه فهمتي كتسخف. صراحه مزيانه هي للدراري اللي باغي يبدا، اللي باغي يقرا هنايا، فهمتي؟ مدينه محكومه هي كبيره، ولكن فهمتي كتحكمها ما تتلفش فيها، تجي تقرا هذا عندك. المهم داك الشيء ديالك بحال مرسومه هي، فهمتي؟ ديال الطلبه. فهمت. يعني كتنصح الدراري انهم يلجؤوا الخطوه باش يجيو يقراو هنا في الاسبان، خصوصا ان خطوه درت واحد السيرفي جديده اللي هي ان الدراري يوليو يقراو اللغه في المغرب ويجيو هنايا واجدين. الصراحه هاد اللعيبه اللي درت خطوه مزيانه، فهمتي؟ هذه سهلات عليك، ما تجيش هذيك تالف معارف
مع حتى من تهضر، كلمه كيفاش فهمتي صعيبه عاوتاني تجي للمدينه ما عارف لا ما عرفت تقول تواصل حتى مع حاجه الناس. حتى حاجه ما تعرف سهلات خطوه هاد اللعيبه هادي تقرا الصبريونيه من تما تجي لهنايا او موان تهضر مع بنادم تواصل فهمتي شوية. غير فهمتي او موان تهضر هذا تسلك راسك كاين بغيت تاخذ غير تجلس هي في القهوه صح تعرف تقول لي هادي كاين هاد اللعيبه الصراحه زادت خطوه مزيان صراحه يقراو اللغه في المغرب ويجيو هنا يجي واجدين. لهنا واجد فهمتي يجي صح. لهنايا ما يلقاش الصعوبات راه ما كايناش الصعوبات صح فهمتي سوا جيتي سوا ولكن من الاحسن تقراها في المغرب كتجي لهنايا عندك واحد الباكاج على كتطبقوا كيبقى عليك تبراتيكيها صح. وحتى كتجي حنا في سهلة. خطوه حتى حنا في خطوه زعما كنسهلوا البروسيس كامله كدوز سموت كلشي كيتيسر. صراحه انايا داكشي داز معايا صراحه مزيان الحمد لله داكشي اللي بغينا خير داكشي ميسر وهذا ما تجرجرت ما والو اللهم لك الحمد لله وعندهم ديالنا عندهم هنايا عاوتاني الناس اللي تابعين لكم هنايا كاينين هنا في غرناطه هذا ديما التواصل مع الشباب كتوصل هنايا شي حاجة. كيتلقاو لك هذا ما كتلقاش كاع المشكل الحمد لله كتحس براسك فهمتي خطوه هنا وخطوه لهيه خطوه فهمتي الحمد لله كتنقز هذيك الخطوه من المغرب كتحس كتجي خطوه هنايا كتلقاهم عاوتاني الحمد لله راه هادشي علاش خطوه الحمد لله الحمد لله. وهشام شنو نقول لك كان نهار واعر معك شكرا بزاف على حتى شي مرحبا بك اي وقيته خليتينا نشوفوا معك الاجواء كامله ديال غرناطه شكرا بزاف مرحبا اخويا مهدي الله يعطيك الخير الله يحفظك